السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ هاي مجرد مقطع عادي. أكثر ناس يحبون يتعلمون كيف يحملون مابات، بس إن شاء الله يعني أحصل دعم ممتاز أوصل. هاي تعبت عليها أني، بداية تعبت عليها، طولت تقريبا ساعتين عشان أعرف كيف أحمل map. هو من ال EFI سهل، يعني هسه مثل ما هسه نخرج من ماينكرافت ال EFI. هسه ندخل هنا، نروح التطبيقات ماينكرافت. يعني هنا مثل قبل كانت تحت القديم، تقدر تلعب ماينكرافت. شوف تطلع لكم هاي، ما يطلع لكم العوالم مالتكم، شوفوا ما تطلع العوالم. أنا تعلمت لها وتعبت، تعبت حيل، تعبت عشان ألقاها مثل ما شفنا التحديث. وعشان ما أكذب عليكم، مثل هاي سكاي بلوك، هاي سكاي بلوك، شوفوا هذه وينها؟ إيه هاي، شوفوا ما أكذب عليكم، بس إن شاء الله حصل دعم ممتاز. مثلا أريد أصير حتى أكبر من المشتركين، وأنا ذا شوف هذا العدد الممتاز. قسم بالله أنا أنزلكم كيفية شرح مابات، ما يطول. يعني مثلا، كيف أقول لكم، ما يطول 3 ثواني، 3 ثواني بس، يعني 3 ثواني ما يطول من عندك، 3 ثواني فقط. اضغط على زر اشتراك. إذا أنا أحب أوصل عدد أكثر من المشتركين. آسف صوتي بحلي أن أنا مريض، آسف. فبس حصل عدد من المشتركين وأعرف كيف، علشان أحملكم مابات. بس هريد أحتاج مشتركين، كل شيء ما أحتاج، بس مشتركين أكثر أكثر أكثر. إن شاء الله الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.